بالك هذا النهار الاخر تاعي. شوف خويا عايشك، انا عندي قضية هنا برك ما نقدرش نديه معايا، ما نفوتش ربع ساعة وهي اصلا ما تنحيلوش بزاف. راني حكيت مع la police وقالوا لي تقدر تحكم الطفل كاش ايامات حتى يبان باباه ويرجع. ولادكم راهم راقدين؟ يماه توفات عندها عام. شحال من حكاية تعرف تحكي؟ ما قدرتش فيروز، طفل النهار كامل هو في الحانوت، والحاجة ظنت له بلي باباه راح يرجع.